كنت دايما عندك الثقة دي في نفسك وفي أدائك من الأول خالص، ولا اتبنت بقى بشوية بشوية بشوية؟ لا ما كانش فيه ثقة أصلا. موضوع الراديو أو الميديا عامة عمرها ما كانت بلان، ولا عمرها كانت يعني أنا عمري ما كنت من الناس اللي هو من وأنا صغيرة أنا عايزة أبقى مذيعة أو عايزة أبقى موجودة في الميديا. عمرها بجد أنا عايزة أبقى بشتغل في الماركتينج، فاهم؟ أنا كنت كده عايزة أشتغل في بنك. عندك ماسترز؟ ها؟ عندي ماسترز دحاحة، مش ممكن. دحاحة من أيام مدرسة. واي جي وبتاع. اي جي الماسترز بتاعتي موجودة في الدرج دلوقتي. الإحساس ده ما بيحسسكيش إن أنت ضيعتي وقت الماسترز؟ لا أصل دي مايند سيت بقى، فاهم؟ شفت الدخلة دي؟ حلو. الكورس ده الحاجات دي الحاجات اللي انا بعمل منها فلوس. انت وانت بتسكرول على انستجرام مره واحده بتلاقي ايه؟ سبونسرد اد بيطلع لك، ده اسمه بوش ماركتنج. تترمي في الارض، دي فلوس بتتحرق. الماركتنج يا جماعه مهم جدا. ليه؟ الناس عايزه تثق فيك، عايزه تثق في شخص، عايزه تشوف شخص هم شايفين نفسهم فيه عشان يشتغلوا معاه، يتعلموا منه، يعمل لهم بيتهم. عايزين حد يديله فاليو، يعلمهم حاجه. يعني كل الكونتنت اللي الناس بتنزلها على السوشيال ميديا في الاخر عايزه تبيع لك حاجه، في الاخر عايزه تماركت برودكت معين، بس ما بتقولش ده في الكونتنت على طول. عشان لما تفهم ديجيتال ماركتنج هتعرف تدخل فلوس اكتر بكتير من البيرسونال براند بتاعتك، عشان هتكون فاهم ماركتنج عامه. يعني مثلا لو حاجه بيع لبزنس شيبسي، هبيع له على الاقل مثلا 100 كيس شيبسي، غير لما اجي ابيع لكونسيومر انا عايز ابيع له كيس شيبسي واحد بس. وانا مبسوط ان انتوا هتبداوا الكورس ده، ومبسوط ان انتوا فعلا هتاخدوا البيزنس بتاعكم او الفكره بتاعتكم للليفل اللي بعده. النهارده معانا حلقه جديده يا جماعه، والصراحه من اول لما الحلقه بدات دلوقتي وانا عندي انسكيورتيز وانا فاهم قلقان. النهارده معانا يارا الجندي. 17 سنه راديو. تخيل 17 سنه تقريبا، 16 سنه حاجه كده. تخيل ابتديت من وانا 21 سنه مثلا. ازيك الاول؟ ايه الاخبار يا عامل ايه؟ انت عارف انا سمعت كام حد قال لي لما اقعد معاهم انترفيو انه بيبقوا شايلين هم او متربينين شويه من وجودي معاهم، علشان انا مذيعه راديو وبتاع. ده دايما انت ايه؟ ايوه بتعمل انسكيورتيز لناس، ده حقيقي، مع ان انا اغلب من الغلب. يعني انت مش فاهم. ما عشان في حاجه. يعني مثلا دلوقتي مش عارف اقول ايه. انا عارف ان انت لو كنتي في مكاني كنت هتقولي كذا حاجه وهتكملي. لا عادي، هتلاقيني معاك النهارده. بص احتمال تلاقيني في النص بسالك انا اسئله هو ده ممكن، هو ده فعلا. هتلاقيني لفيت الترابيزه في لحظه، فخلي بالك. لا بجد. ازيك الاول؟ عامل ايه؟ الحمد لله يا رب. منورني النهارده في الاستوديو. ربنا يخليكي والله. عاجبني جدا. مجهزين النهارده حلقه لطيفه جدا، هنتكلم عن حاجات مختلفه. بس كده النهارده معانا يارا الجندي مايند سيت. هسرقها منك النهارده والله في ثواني. هاي جاكيت في ثانيه. بس كنت دايما عندك الثقه دي في نفسك وفي ادائك من الاول خالص، ولا اتبنت بقى بشويه بشويه بشويه؟ لا ما كانش فيه ثقه اصلا. يعني احنا كنا لسه قاعدين بندردش انا وانت قبل ما نبتدي نسجل. موضوع الراديو او الميديا عامه عمرها ما كانت بلان، ولا عمرها كانت يعني انا عمري ما كنت من الناس اللي هو من وانا صغيره انا عايزه ابقى مذيعه او عايزه ابقى موجوده في الميديا. عمرها بجد انا عايزه ابقى بشتغل في الماركتينج، فاهم؟ انا كنت كده عايزه اشتغل في بنك. عندك ماسترز؟ ها؟ عندي ماسترز دحاحه، مش ممكن. دحاحة من ايام مدرسة. واي جي وبتاع. اي جي وش يعني او ليفلز واي ليفلز، وعارف العيال اللي هي كانت الاولى والثانيه على المدرسه وهي صغيره، وبعد كده اللي هو الريبورت كاردز بتاعتي كلها ايز واي ستارز والحاجات دي. كريزي. عمر ما حد بيتخيل ده عني، ما اعرفش ليه، مش عارفه. لا هو مش قصدي مش كريزي. لا مش قصدي كريزي. هو كريزي ان انت وصلتي لحاجه ملهاش دعوه. يعني في العادي مثلا الناس اللي ما بتبقاش شاطره في المدرسه مثلا بهم حظ، عشان هم مش شاطرين في المدرسه، فهم كانوا اشطر مثلا مع الناس فبقوا راديو هوست، فاهمه؟ لا انت كنت شاطره في المدرسه وبقيتي. بتلاقي الشطار مش بيخشوا في حته كرييتيف او حته فيها فريدم. بالظبط of expression قوي. يعني بالظبط تبقى كلها حاجه باي ذا بوك، حاجه اللي هو انا هقعد على مكتب وهخلص الاوراق. يعني عشان هم بيكونوا متأسسين. ميرسي جدا يا استاذ عمرو، ميرسي جدا مدام يارا، ميرسي جدا، ميرسي. متأسسين على ده. فبيكبروا عارفين ده وعايزين ده، بس طبعا ده ما يتطبقش على الناس كلها. يعني في
انا ذاكرت وكل حاجه. الماسترز بتاعتي موجوده في الدرج دلوقتي. الاحساس ده ما بيحسسكيش ان انت ضيعتي وقت الماسترز؟ لا اصل دي مايند سيت بقى. الله، شفت الدخله دي حلو. شيل بقى الافضل اللي فوق دي. انا I just think انا بشوف انه انت كل يوم بتتعلم، وعمر ما حاجه اتعلمتها ايا كان هي في ايه، في مجال ايه، هتقلل او هتنقص. بالعكس هي هتفيدك بطريقه ما في يوم. فدي حاجه كويسه لمخك، يعني الواحد بيشغل مخه. في حاجه يورا، كنت في ايفنت من يومين، كنت عملت لايف بودكاست مع اودينس، وفي ناس كتير جدا يعني في الاودينس كانت بتسال انا الكارير اللي انا هختاره ده هيبقى كارير بقية حياتي. انا مش عارف ايه، انا مش عاجبني ده، مش شايفه ان انا هعمل ده بقية حياتي. عمرو انت بدأت البتاع بالمناديل في النص؟ قشطة عمرو. الدي او بي بتاعنا يا جماعه. ايوه صح. ونسيت لايك وسبسكرايب ونسيت كل حاجه، ونسيت الناس الجديده. انت بتعمل ايه طيب؟ انت ايه فين يا عمرو؟ انا بس سامع حاجه بحاول اوصل لها، فانت هنعمل ماشي قشطه. ماشي عمرو. اهلا وسهلا. يعني كان كل حد بيقول مش عارف ايه بقية حياتي اللي انا هعمله لبقية حياتي. هو ده صح؟ الكونسبت ده صح ان انت في حاجه هتعملها بقية حياتك؟ عايز رأيي بجد؟ ما اظنش، لان بيحصل، انا بشوف ناس، هي الفكره بس هي ليها برضو حسبه. ما هو احنا مش هنمشي هلهلي برضو، ما ينفعش ابقى ماشي في كل حاجه هلهلي يعني. كلمه جديده يا عمرو. هلهلي. خليها عندك على سكرين بليز. هلهلي. افكر اتكتب ازاي. بليز لايك. طيب بص يا سيدي، لا عادي، اصل بتحصل، هي بتحصل كتير، وشفت ناس في كل الفئات العمريه المختلفه بتيجي ومره واحده تقرر لا مش ده اللي انا عايزاه، انا عايزه سويتش، عايزه شيفت. الفكره بس ان انت لازم يبقى عندك some sort of plan، في بلان عامله بس يعني، وخصوصا على حسب انت عندك قد ايه، عندك كام سنه، عندك عيله ولا ما عندكش. الكلام ده كله لازم تاخده في الحسبه. فلو انت عامل يعني مظبط الدنيا في حياتك اللي هو هقدر اشفت، وفي سيفنجز، في بلان بي وسي ودي معمول، do it of course do it. اصل هتعيش كده من غير passion؟ انا معاكي، بس بحس ان اكتر في حاجه يعني الناس مقتنعه ان هم خلاص اتعلموا حاجه واحده، هو ده اللي هيعملوه بقيه حياتهم. والحاجه الجامده اللي انت قلتي وده اللي انا مقتنع بيه، قلتي يعني الماسترز طبعا ما كانتش تضييع وقت. of course not. ده حاجه انا اتعلمتها واكيد فادتك في الكارير بتاعك اللي انت فيه 100% فادتك. فانا حاسس ليه احنا مش هنعمل نفس الحاجه لبقيه حياتنا، عشان المفروض ان احنا نكون عايزين نتعلم حاجات جديده دايما، وعايزين نبدا من صفر دايما، ونبدا بالبيجنر مايند سيت دايما. فعشان كده مش حاسس ان هتعملي حاجه بقيه حياتك. المفروض لو انت واخده طريقه تفكير ان انا داخله بتعلم كل يوم حاجه مختلفه، هو لازم تبقى كده. انت درست حاجة مختلفة عن اللي انت بتعمله دلوقتي، تطرقت في شغلك في حتة مختلفة، اكيد انت day one ما كانش عندك النوليدج اللي عندك النهاردة 100%. فاهم؟ وانت من راديو رحتي للتلفزيون ولا كان العكس؟ لا انا ابتديت راديو. اوكي. انا قبل الراديو اشتغلت فترة صغيرة قوي في مجلة. اوكي. بص انت عارف كنت ساعتها عندي 20 سنة او 19 سنة، وانا داخله الجامعة بدري قوي، فانا مخلصة الجامعة بدري قوي. ماسترز؟ انت خلصتي ماسترز وانت عندك 23 سنة. ده كده واخده بريك سنة في النص. اوف. يعني ده كده ببريك سنة في النص، فانا كل حاجة ابتدت بدري شوية. فكنت حاسة ساعتها ان انا عندي الفلكسبيليتي او المرونة ان انا اقدر اجرب. جامد. وده اللي بيحصل مع ناس كتيرة قوي يعني في السن ده، من اول اللي هو ما بيتخرجوا بقى ايا كان. يعني انا كنت متخرجة almost 20، فعندي حسيت ان انا ساعتها لا انا عندي وقت اتعلم. رحت اشتغلت هنا شوية، اشتغلت في advertising agency، اشتغلت في call center كان بيتعامل مع يعني accounts برا مصر، اشتغلت في المجلة، اشتغلت في شركة بتعمل services للبترول. فاهم؟ انا لفيت لفة كبيرة.
وده كان بمزاجي، ما كانش اللي هو I was forced لأي حاجة. الحمد لله أنا blessed بحاجة جميلة، إن أهلي بيدعموني جدا. انا واختي، اختي يسرا الجندي. يسرا برضو بتغني وعندها مزيكتها معروفه والناس عارفاها كويس. هما الاثنين طبعا مره واحده بعد البنتين اللي قعدوا يعلموا فيهم كل السنين دي لو واحده فاهم اشتغلت بعيدا خالص عن اللي اتعلمته في الاعلام، ويسرا بتغني برضو، فكان في سبورت سيستم كبير وده كان مساعد. وبابايا كمان عشان كان بطبيعة شغله كان بيشتغل كوربريت لايف جدا وفي البترول، فكان برضو بيساعد بوجهة نظره، لان ده كان انت بتتكلم في واحد عنده experience سنين السنين يعني. it was very helpful. الموضوع كان بيساعد جدا لغاية ما حصل موضوع الراديو ده، واللي هو جه صدفة تماما، وانا ما كنتش اصلا عارفة ان انا عندي جوايا انا اي نوع من talent او حصلت ازاي بقى ability، فاهم؟ بص انا فاكره كويس قوي، كنت سايقه في المهندسين، يعني انا ما بروحش المهندسين وما بحبهاش عشان زحمتها، وقاعده بسمع الراديو. كنت بسمع تحديدا النايل اف ام خلاص، وبسمعها، وعملوا اعلان ان هم عاملين لاول مره مسابقه رياليتي كومبيتيشن، مسابقه عايزين مذيعين بطريقه مختلفه، ان الناس هتيجي وهيحطوهم في اختبارات وتشالنجز قد كده على الهوا لغايه ما يشوفوا مين هيكسب او مين هيعدي. فايه المطلوب يا جماعه؟ بيقولوا في الاعلان المطلوب ان انتوا تبعتوا ديمو كده، اوديو فايل صغير، انتوا ليه شايفين ان انتوا ممكن تبقوا مذيعين. وفاكره كويس ساعتها بقى ما كانش عندنا فويس نوتس والكلام ده كله، الكلام ده احنا بنتكلم في 2007، الموبايلات كانت لسه بدائيه شويه. فروحت البيت وعلى اللابتوب بجد انا فاكره كويس قوي، رحت عامله ريكورد ومش عارفه اقول ايه، وقاعده في اوضتي كده. انا فاكره حته انا قايله حته انا قاعده بالبيجامه ويعني انا قايله كده في الدمو، فاهم؟ انا قاعده بالبيجامه في اوضتي ومش عارفه يعني حاجه كده جامد قوي، فاهم؟ مش مفهومه. المهم عملتها وبعتها وكملت حياتي. سون افتر لقيت ان هم بيكلموني، وانتي واحده من الناس اللي احنا اخترناهم ان انتي تيجي ونبتدي نعمل الكومبيتيشن. فاوز جريت، حلو قوي، هايل. رحت فعلا. طبعا طلع عيني الشهور كانوا بيحطونا في اختبارات بقى اون ذا سبوت، حاجات بقى تختبر انت تقدر تجود improvisation on the spot. لو حصل انه حصل حاجه على الهوا تعمل ايه، كولر رخم، مش عارفه ايه حاجات كتيره قوي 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 كده. وفضلت for weeks and weeks بنعمل الكلام ده لغايه ما الموضوع صفصف وخلصت الكومبيتيشن وكسبت. and then ابتديت اعمل على طول وعملت بقى الدرايف شو، كنت كو هوست على الدرايف شو من 5 ل7 ساعتها. بس يعني ده كان حوار عامه جدا في 2007. نايل اف ام ده حوار كانت يعني خلي بالك انت بقى ساعتها ما كانش فيه الاذاعات التانية، ما كانش فيه ستريمينج بلاتفورمز للمزيكا، يعني انت يا اما عندك سيديهات او سيديهات في العربيه بتسمعها، يا اما ما. ايه هي انواع الماركتنج المختلفه؟ ازاي نبني اسينشال موديل؟ ازاي تجاذر الداتا؟ ازاي تتاكد ان انت تاخد الايميل ونمره التليفون؟ طب بعد كده هتعمل ايه بعد ما تاخد الايميل ونمره التليفون؟ بس ضروري ان انت لو صاحب بيزنس او عايز تبدا بيزنس، ضروري ان انت تبقى فاهم كل انواع الماركتنج. انا بنيت شركتي كلها فيرتشوال وركر ناو، بتدخل الحمد لله دخل في السنه كذا مليون دولار من كولد، من غير اي بيد ماركتنج، كولد بس. في فرق كبير جدا جدا عن الفانل والويب سايت. كذا حاجه العميل بيبقى متشتت منها، صور في كل حته، دوس هنا دوس هنا دوس هنا. ريسبونس، ماشي، ده نوع الماركتنج اللي احنا بنعمله. فانا الميثودز اللي انا هنعلمها في الكورس دي بعمل منها فلوس في كندا وامريكا واوروبا، وبعمل منها فلوس في الشرق الاوسط الاثنين. في الكورس ده هيبقى فيه انفورميشن كتيره جدا، معلومات كتيره جدا اللي احنا هنتكلم فيها عن الكورس. انا الكورس ده الحاجات دي الحاجات اللي انا بعمل منها فلوس. لو انت عايز تتعلم الحاجات دي كلها اللي انا لسه قايلها، روح اشتري الكورس دلوقتي ونبدا، وتعلم ازاي تماركت للبيزنس بتاعك، او تفهم ايه هي انواع الماركتنج المختلفه اللي انت ممكن تستخدمها للبيزنس بتاعتك او البيزنس بتاعك. ابدا دلوقتي. كان دايما احسن اغاني، اجدد اغاني بتاع كل حاجه ما كانش عندك اوبشنز كمان، فاهم؟ ان انت تبداي كده في التوب بتاع الراديو ده كان حاجه بوزيتيف ولا نيجاتيف في حياتك؟ لا بوزيتيف طبعا. انا بشوف ان انا كنت لاكي جدا، يعني ام لاكي ان حظي حلو. ما خدتيهوش فور جرانتد؟ نيفر. ما باخدش حاجه فور جرانتد ابدا. يعني انا شايفه ان انا كان حظي حلو.
وطبعا بجتهد يعني عشان بس ما حدش يفتكر ان احنا نمشي في الدنيا بالحظ. انت يعني لو حظك حلو وجات قدامك فرصة حلوة انت لازم تجتهد علشان تستمر. ده اقل واجب يعني. بس لا يعني I was lucky بس I worked so hard. ايه اللي انت عملتيه بقى بعد كده عشان يعني كنت حاسه opportunity زي كده، كنت خايفه ان هي هتمشي؟ طبعا. كان ايه احساسك في الفتره بص خلي بالك انا ساعتها كنت صغيره قوي، فبرضه انت ما عندكش الدرايه والوعي بالحاجات دي لسه. انت عارف احنا صغيرين انت بتبقى ماشي ديزني انت ديزني كاركتر متحرك فاهم. ما فيش عندك حاجه اسمها انكزايتي، فيش عندك حاجه اسمها ستريس. انت واحد عندك 21 سنه. اكتر حاجه شايل همها اتغدى ايه النهارده فاهم. يعني بجد يعني. عمرو زعلان كده ليه؟ ايه يا عمرو بس. لا بس دلوقتي الموضوع اختلف على فكرة عن زمان. بس انا حاسه ان انا جدتي قوي كل ما اقعد اتكلم زمان والموبايلات يا ولاد كده. تحولت الجده مره واحده. يا جماعه انا عندي 37 سنه بس بس عشان ما حدش يفتكر. بجد والله؟ عشان ما حدش بس يفتكر. انا كنت حاسس ان دي هتبقي مثلا زي مثلا يعني 31. بجد؟ والله 30. نيو بيست فريند بجد والله. بجد. بس يا جماعه نيو بيست فريند كوست. طيب يلا مايند سيت الصبح. ايوه هاخد انا الشيفت التاني. بس فلا يعني هارد ورك I بص انا عملت كميه برامج وساعات هوا يوميه غير طبيعيه لغايه ما الواحد قدر يوصل ان هو يبقى في حته يقدر يقول ده اللي انا هعمله دلوقتي، او بنى اسم ان الاسم ده يبقى ليه تقل اخيرا. فاهم قصدي ايه؟ بس ما جاش كده يعني، يجيب شغل كتير بجد. كنت حاسه ايه الحاجه المختلفه اللي فيكي اللي خلتك تكسب؟ تفتكري كانت ايه هي؟ بص هقول لك what I think كده and what I think، وده اللي بقوله لاي حد interested ان هو حد مهتم ان هو، عشان انا طول الوقت الناس بتيجي تكلمني تقول لي انا نفسي ابقى مذيعه راديو، ودايما يسالوني يعني تنصحي بايه. I think it's your character. الشخصيه بتاعتك هي دي. اصل الراديو ما بقاش زي زمان كان الراديو قايم على التون الصوت وازاي تقدر تقعد وتتكلم بصوت يريح اللي بيفهم. ما كانش قايم على ان انت تبقى شخص انيميتد كده تعرف تهزر وتروح وتيجي يعني فاهم. It's your character. فده اللي خلاني اكسب انا شايف. انا يعني بس ان انت قلتي الديمو اللي انت بعتيه المسابقه، انا هو قاعد على السرير مش عارف ايه، حاسس ان انت اوتنتك. انا اللي بيحصل دلوقتي هو اللي بيطلع، انا مش بمثل فاهمه بالظبط. فحاسس ان دي ممكن تبقى هي الحته وحتى لاول مره لما اتكلمنا مع بعض انت يارا جندي في كل حته. مفيش لا انا ما عنديش راديو بيرسونا. في ناس بتعمل كده وانا ضد ده تماما. انا ما عنديش الراديو بيرسونا والريل لايف بيرسونا والكلام ده كله. انا هو يعني هي نفس الشخصيه. طبعا بعيدا عن النكد وان انا اتعصب على حد ولا حاجه. ما ينفعش على الراديو اطلع في يوم اقول لهم بصوا انا النهارده جايه مش طايقه نفسي فاهم. لا يعني بعيدا عن ده، لا انا ودايما بنصح يعني كل الناس، ودايما اقول لهم يا جماعه لو عايزين تبقوا مذيعين راديو اهم حاجه to be yourself. كن نفسك مهما حصل. الموضوع ما بقاش زي زمان كانت الاختيارات بتبقى واقعه على حاجات كتيره قوي بعيده عن دلوقتي. يعني نبره الصوت زي ما بقولك او الكواليتي بتاع الصوت، جوده الصوت. طبعا لازم تبقى الى حد ما مثقف، عندك شويه معلومات مش فارق في ايه، بس يبقى عندك جنرال معلومات عامه علشان تقدر تتكلم، تقدر تحاول، تقدر تحاور حد، تقدر تبقى عندك برضو مش برضو هطلع فاهم افضل ساكته قفص جوافه على الهوا فاهم. فدي مهمه قوي. بس هي الفكره ان انت to be yourself، لان الراديو صعوبته يعني تخيل دلوقتي اللي بيتفرجوا على مايند سيت واحنا قاعدين غير اللي بيسمعوها من غير ما يشوفوا مين اللي قاعدين دول. فاهم قصدي ايه؟ فالراديو صعب، او اي حاجه اللي هي فيها مايك وصوت صعب، مش بتوصل للناس بالسهوله زي التلفزيون او زي الشاشه. صح. ان الكاميرا بتأيد انهم يشوفوا الرياكشنز، يشوفوا الباك جراوند، كل ده بيساعد اسهل بكتير. بس لما يكون راديو بس لا دي صعبه قوي. فلازم تبقى بجد لذيذ لان دمك تقيل مش هتاكل خالص مع الناس. ولو انت بتمثل برضو هتبان على طول. بيبان جدا
بيبان جدا، بتمثل بطريقه صوتك، بتمثل ككاركتر شخصيتك، بيبان ضحكتك مش عارف ايه. الناس بتفهم، الناس بتعرف تقرا ده. وبحس ان ده اللي بينجح دلوقتي على السوشيال ميديا، ان انت تبقى نفسك لما تكون اوثنتيك، ولما تكون كذا برضه هتعرف تكبر على السوشيال ميديا او على اليوتيوب او اي حاجه، طول ما انت بتفولو الحاجات دي. بالظبط كده. ف I feel this works. حتى في البيزنس، فاهم؟ لو انت في البيزنس فعلا عندك بتمشي ورا الفاليوز بتاعتك وفعلا بتطبقها و you keep stay yourself، على ما اعتقد هتنجح. بالظبط. انت برج العقرب. انا برج العقرب. شفت عرفت ازاي؟ عشان السلسله. I am proud. العقرب. ليك في الابراج؟ انت برج ايه الاول؟ انا برج الحمل. اوكي كويس. ايريز. فاحنا اصحاب ولا لا؟ ايريز، بص انا ماليش في الابراج قوي، يعني ليا في كام برج كده حافظاهم. غير كده يعني الاسد مثلا، حافظه الاسد، يعني ناس كتيره في حياتي انكلودينج مامتي واختي الاثنين اسد. اوف. ايه الكلام بقى؟ لا حبيبتي يا ماما. هي لسه مكلماها كمان بتطمن عليها لا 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 لا، علشان بيبقوا ليدرز جدا وما بيحبوش، يعني ما بيحبوش حد يمشي رأيهم عليهم. بس انا مش كده يعني. بص هو برج العقرب يا عيني دايما مظلوم، دايما اول ما اقول لحد انا برج العقرب هو ده حقيقي اكشن يقفل ده حقيقي. بس والله خالص هو برج العقرب بس. استنى تضحك ليه؟ استنى بس. برج العقرب بس هو فكرته ان هو ما تأذيهوش قصد. اوكي غير كده لا. الكاميرا تمام يا عمرو؟ تقول لك اهو ما تأذيهوش. تأكد يا عمرو. جامد. طيب عايزين نعرف بتحبي انهي اكتر، التلفزيون ولا الراديو؟ الراديو عزيز على قلبي قوي. بحب التلفزيون جدا بس الراديو عشان كانت البدايه فعزيز. حاسه الراديو البيت دلوقتي يعني هو اصلا هو بيتي يعني. ده اللي انا دايما بقوله، بيتي التاني هو الراديو. ويعني وتحديدا الراديو اللي انا بشتغل فيه كمان، مش راديو كمان جنرال. خلاص انت لما تبقى قاعد في حته بقالك كل السنين دي انت فاهم خلاص ده بيتك فعلا يعني. بس راديو نمبر 1، تلفزيون بعديها. ازاي بتكونكتي مع الاودينس بتاعك، مع الفانز بتوعكوا؟ ازاي الكونكشنز دي بتحصل؟ يعني على السوشيال ميديا عادي برد على الكومنتس، بنعمل ايفنتس، نفس الحاجه. ازاي بقى طبعا احنا دلوقتي بقى في 50,000 طريقه الناس تقدر تتواصل معانا من خلالها، واحداثها كانت الواتساب. زمان ما كانش في واتساب، كان في SMS. انت بتبعت SMS واحنا بنقرا الاس ام اس. انت دلوقتي الواتساب على تابلت قدامي زي بالظبط الواتساب على موبايلك. جامد. فانت شايف وهم تايبنج وشايف كل الناس بتكتب. فانت على طول بتقرا، ولما بتقرا انت على الهوا بتقولها، فانت بتشوف كل الردود قدامك. جامد جدا. سبوت. فيسبوك طبعا، انستجرام، الكلام ده كله موجود، وتليفونات كل ده موجود. فانت بتتفاعل مع الناس، انت اللي بتقراه بترد عليهم على الهوا عادي يعني. ايه احلى كومبليمون بيجيلك من الفانز؟ ايه احلى حاجه بتحبي تسمعيها؟ احلى حاجه بحب اسمعها انك لما بيبقى بيسمعك حد وطلعان عينه ومش طايق نفسه ويقولك انت ضحكتني او انت غيرت لي مزاجي. جامد جدا. ده بجد. بص بقى بعيدا عن اللي هو الله انت حد جميل وانت ما حصلتش، لا بجد والله ده يعني انا بتكلم من اكسبيرينس. وحتى عشان انا بعمل برنامج مع مروان قدري كوهوست يعني خلاص يعني عشرة عمر خلاص فاهم يعني مكتوب عليا في الدنيا خلاص مروان ده. فمهم احنا الاتنين فعلا وسبيشالي لو يوم احنا مش كويسين بتختلف بقى. يعني انا لو يوم عادي وبتاع تعبانه عادي اللي هو ما نمتش كويس ماشي، بس لو يوم انت في حاجه مش بسطاك، مش مبسوط، you're not feeling well، حاجه مضايقاك، حاجه في حياتك الشخصيه مش كويسه بتحصل، بجد بتفرق. فاهم؟ ازاي بتعرفي تتخطي الحاجه دي؟ انهي حاجه فيهم؟ ان انت جايه مش تمام. لا خلاص بتتعود، انت سايكوباث. شكرا. عادي يا جماعه. سايكوباث او سوسيوباث I don't know which one. لا بس خلاص بتتعود. بص احنا عندنا حاجه كده دايما نقولها، اول ما المايك يشتغل والله يا يوسف لو بعيط اول ما المايك ده بيشتغل الفيدر ده بيطلع، انت
اصل I can't project، ما اقدرش اطلع اللي انا فيه على الناس، ملهاش ذنب. لان كل واحد عنده حواراته ومشاكله، وكل واحد شايل هم وبعد كده احنا كمان البرنامج بتاعي ده او بتاعنا ده تريكي جدا، لان انت بتتكلم في عز الزحمه. سواء انا عملت 8 سنين الصبح من 8 ل 11، ودلوقتي بقيت من 5 ل 7 من 2020. اوكي فايام الصبح ده بقى دي كمان تريكي اكتر. ليه بقى؟ انت الناس دي كلها لسه صاحيه من النوم ونازله، وبروبابلي مش عايزه تكون نازله رايحه الشغل كده ومزنوقه في الزحمه، صح، وشايلين هم، صح، ومش فايقين. فانت اخر حاجه في العالم عايز تبقى ايه بقى يا عم؟ الناس اللي بتستظرف دي، ايه الناس اللي مش عارفه ايه، انتوا هتقعدوا تقرفونا مثلا بالاخبار الحلوه او الوحشه دي، انتوا في اللالا لاند. فانت فاهم قصدي ايه؟ اتس فيري تريكي ان انت تحاول ان انت تبسط او تقدم اي حاجه ترفيهيه او تخلي مزاجهم احسن، وده في دماغك وانت الناس بتقدمي دي كلها. طبعا طبعا. بس بعد شويه خلاص بتتعود، وبعد شويه الحمد لله لما الناس بتتعود عليك انت بتبقى صاحبهم. يعني الموضوع ممكن يبقى اصعب لحد مذيع جديد، لان لسه في حته القبول والناس تتعود عليه، ومين ده. انا طلع عيني في الاول، انا اول سنه طلع عيني. وكمان بحس ان الراديو يعني اصلا السوشيال ميديا دي صفحتي، اللي مش عاجبه يمشي ما يجيش. بس الراديو لا، دي شركه، ده مش عارف ايه، ده لازم تكون محبوب. ففي بريشر اجمد بكتير. طبعا في ضغط رهيب. انا فاكره كويس اول سنه خالص طلعتها، بعيدا بقى عن الانجليش بالعربي. انت كنت عايشه اغلبيه حياتك قبل ما تبداي بره مصر. انا كنت في امريكا وكنت في السعوديه. فلما جيت مصر انا كمان خلي بالك مش متعوده على اللايف ستايل هنا، لان اللايف ستايلز هناك بره مختلفه. انت صح، والافيهات مختلفه، كل حاجه مختلفه. بس دي حتى لو تخطيتها، الفكره ان انا اول ما طلعت كنت بقدم برنامج على الراديو بالعربي، انا كانت الناس بتبعت لي مسجز: يا يوسف ممكن تخليك ما تكملش بعد اول اسبوع. تريقة عليا، على طريقة كلامي، على ان انا ما بفهمش افيهات كتيرة، على نطقي للكلام، على القاف بتاعتي كانت ضعيفة جدا. يعني كنت عادي جدا تلاقيني طالعة واروح دبة واحدة قاهرة، ما حصلتش. فاهم؟ ايه ده؟ يا القاهرة غلط؟ ايه ده؟ ايه ده بجد؟ القاهرة طبعا. انا طبعا بقولها كده. انا بقى تلاقيني بقول افريقيا والقاهرة، فاهم كده. فطبعا لا، الناس كانت ايه ده؟ انتوا جايبين واحده ما بتعرفش تتكلم، انت جايه مش عارفه ايه، انت ما عدتيش على مدارس ولا عارف بقى حاجات اللي هي ايه تجرحك قوي على الساعه 9 الصبح 8 الصبح، اللي هو اصلا انا مش بني ادم لسه. بس بعد شويه خلاص انت الناس فهمتني وحفظتني. وانا بص انا اشتغلت برضو على نفسي كتير. يعني انا طريقه كلامي ومخارج الالفاظ دي اشتغلت عليها. انا قعدت مع حد من زمايلي يعني في الشغل، والله العظيم كنا بنقعد 2 3 في الاسبوع، اجيب الجورنان واقعد اقراه. وانا فاكره كويس عشان القاف دي تطلع صح، قاعد يقول لي ق تخبطوني لا بجد كان لازم اشتغل، فاهم؟ كان لازم اذاكر. انا من الناس اللي بتؤمن جدا بالدراسه وبالمذاكره وبالقرايه. يعني تالنت مهم قوي، الحاجات دي كلها، ان انت يبقى عندك الموهبه والكلام ده كله. بس ده مش معناها ان انت ما تقعدش تقرا وتشتغل على نفسك، ولو في جديد تتعلمه. فلا اشتغلت كتير لغايه ما وصلت لده. بس الحمد لله دلوقتي يعني ممكن يكون عشان عدى وقت كتير، فخلاص الناس انا بقيت واحده صاحبتهم، صح. ف it's different شويه. جامد جدا. في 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 جاست معين جه على الراديو عنك، يعني في حلقه معينه، في ايه اكتر حاجه بتحبي تقدميها على الراديو؟ لا ما عنديش اكتر حاجه بتحبي. انا ارميني في اي حته وهتصرف. بس بتحبي الحاجات الخفيفه، ما بتحبيش لا بص ابعدني خالص ابعدني عن الرياضه. اوكي. يعني خالص مش جربتي في حاجات جربتيها، يعني جربتيها حتى يعني الرياضه مثلا جربتيها؟ لا اصل ليه انا عارفه ليه هطلع يعني فاهم، هطلع احرج نفسي وامشي. الحاجات اللي هي متخصصه انا ممكن اقول خبر رياضي، ممكن اتكلم مع حد من رياضيين انترفيو، ممكن اعمل ده. بس انا اطلع اقدم محتوى عن الرياضه لا، فاهم قصدي ايه؟ بس انت لو جيت قلت لي يا يارا النهارده الحلقه عن الرياضه، هقول لك اوكي احنا ايه السكوب بتاعنا، هنتكلم في ايه كذا كذا كذا، هقرا شويه، هجهز حاجه، لو في اعداد تمام، لو ما فيش هعمل اعداد وهشيل الحلقه مش هوقعها لك.
بس انا كيارا بقى هتسيبني في ايه اقدر اقدمه من غير، انا ما بحبش ابص في ورق ابدا، وما احبش احط سكريبت قدامي ever. يعني حتى لما عملت التلفزيون كان بيبقى قدامك التالي برومتر او الاوتو كيو، كنتش بحبه يعني، كنت بشغله خليه قدامي علشان اسامي لو نسيت اسامي، بس ما بحبش استعمله، ما بحبش اقعد بورق قدامي، بحب اسيب كل حاجه تمشي تلقائيا. انا عارف هنتكلم عن ده وده وده وده. ولا حتى انت لو يعني قبل ما نطلع انت يعني حتى نتكلم في ايه، انا قلت لك ايه، قلت لك شوف اللي انت عايزه وانا معاك. ما قلناش ما اتفقناش اصلا هنتكلم عن ايه اللي انت عايزه وانا معاك، فاهم؟ ما بحبش اسكريبت حاجه، بحس ان انت لما بتمشي كده تلقائي شويه بتبقى احلى، بتوصل. انا زيك بالظبط. باين عليك. يعني مفيش ساعات ما بتبقاش تمام على فكره يعني. في فيديوهات كتير جدا بس في حاجه يعني دي حاجه تانية. مثلا لو في فيديو هنصوره، ليه كان مهم جدا ان انا لازم اتعلم ماركتنج؟ الماركتنج يا جماعه مهم جدا ليه؟ في اي حاجه احنا بنعملها، اي حد عامه هيشتغل او عايز يشتغل في حاجه معينه لازم يفهم ماركتنج وايه هي طرق الماركتنج مختلفه. ليه؟ لما اتكلم مع كلاينت في امريكا او كندا واقول له انا هعمل لك السوشيال ميديا بتاعتك، ايه اقوى؟ ان انا اقول له انا بعرف اعمل السوشيال ميديا كذا كذا وانا شاطر ومش عارف ايه، ولا اقول له بص ادي السوشيال ميديا بتاعتي؟ لازم نفهم ايه هي الشانلز المختلفه بتاعت الديجيتال ماركت. يعني ايه لايف تايم فاليو؟ يعني كلاينت يبقى بيشتري منك للابد، يعني كلاينت يفضل يشتري منك قد ايه بعد ما يشتري منك اول مره. ولو انت سوشيال ميديا انفلونسر اوريدي وعندك فولورز اوريدي، ازاي تخلي الناس تبقى هم فولور عندك ان هم يبقوا كلاينت عندك؟ بس من هنا احنا ممكن نحط بلان انت هتروح فين او البيزنس بتاعك محتاج يروح فين ويركز ازاي. فده يا جماعه بديك خلاصه الديجيتال ماركتنج وازاي تبني البيرسونال براند بتاعتك وتعمل منها فلوس. لو انت عايز تتعلم الحاجات دي كلها اللي انا لسه قايلها، روح اشتري كورس دلوقتي ونبدا وتعلم ازاي تماركت للبيزنس بتاعك او تفهم ايه هي انواع الماركتنج المختلفه اللي انت ممكن تستخدمها للبيزنس بتاعتك او البيزنس بتاعك. ابدا دلوقتي. ما بحبش سكريبت، ما هصوره ممكن مره وبعد كده شفنا ايه اللي طلع، بعد كده انه مصورينه تاني بس باللي احنا عملناه اول مره، بس برضه ما بنعملش سكريبت. اهم حاجه مفيش سكريبت. مفيش سكريبت، لا. انا ارفض السكريبت. لا عشان كده ما اصلا ما عرفتش امثل عشان ما بعرفش اقرا سكريبت. انت بس انت كنت حابب تمثل؟ ها كنت حابب امثل. انت قلت لي درست مسرح. درست مسرح عشان ده كان حاجه انت عايز تعملها من وانت صغير؟ كان حلمي. كان حلمك انا هكبر هبقى ممثل. انا ممثل من وانا في المدرسه انا ممثل. طب وامتى الموضوع ده الشيفت ده حصل وامتى في دماغك يعني؟ امتى حصل؟ يعني امتى انت بينك وبين نفسك قلت لنفسك لا؟ هو ليه عدة اسباب كتير يعني ليه ما حصلش، بس انا يعني لما كبرت دلوقتي فهمت انا بقى اوبتمايز حياتي عشان يبقى عندي حريه. اوكي تمام. ده اللي انا اكتشفته دلوقتي ليه فعلا انا ما مثلتش، عشان انا بقى اوبتمايز لحياتي ان انا بحب ابقى حر، بحب ابقى حر في وقتي. التمثيل انت مش حره في وقتك، انت بتروحي الاستوديو. يعني انا اشتغلت في تمثيل في كندا فتره، في افلام هوليوود، في اكس مان، في حاجات كده. اوكي. فنزلت الست وجربت ورحت اوديشنز وعملت كل حاجه، ولقيت ان في الاخر انا متحكم برضو، متحكم في وقتي ومتحكم في انا لازم اعمل ايه واقرا ايه وكل الحاجات دي، ولقيت مش هو ده اللي بيبسطني، ما كنتش مبسوط وانا بعمله. بالتالي ما كنتش عايز اشتغل على نفسي ان انا اعمله. حتى وانت كنت محطوط يعني بتعمل الحاجه اللي انت طول عمرك passionate فيها؟ ما دي بقى اصعب حاجه. ما دي اصعب حاجه. وانا ورجعت الكور ان انا فعلا كنت عايز اوصل حاجه للناس. كنت في حاجه ببقى عايز اغير حياه شخص قدامي. ده كان هدفي، ان انا اطلع على المسرح امثل. انا كنت شاطر في المسرح كمسرح، كنت ممثل شاطر المسرح عشان I'm very big I'm very فاهمه. بس في كاميرا فاشل بجد. ليه حاسه ان انا حركت حاجه جواك دلوقتي؟ حسيت رحت بالميموريز لورا. بس بقول لك ايه، طب مش ده اللي انت عديت بيه ده خدم جامد جدا على اللي انت فيه النهارده؟ طبعا. and who you are. طبعا. طبعا. وعلى فكره الحته اللي انا لسه واخد بالي ان هو ده السبب الاساسي يعني. ان هو اللي خلاني اسيب التمثيل او مش عايز اعمل تمثيل، عشان انا تاني باوبتمايز حياتي للحريه، ان انا اكون حر. انتي بتوبتمايز حياتك لايه بقى؟ هديكي تبقي مشهوره جدا
اديني اختيارات عشان انا مخي مش شغال قوي النهارده. انت فاهم أنا هي صراحه لسه جايه من الهوا يعني. انا لسه جايه يعني من ساعتين هوا، جايه من مدينه الانتاج. اوف ساعتين هوا جايه من مدينه الانتاج. واحنا ايه، احنا فين؟ احنا مصر الجديده. مصر الجديده. صراحه جت طياره كروس جيتي تاون بسرعه جدا. لولا ان انا كان معايا حته بيتزا في العربيه فاهم. وما دخلت ده النبي يوسف ميه بس. احنا جبنا لك ازازه ميه ولا اهي جنبي اهي كانت مقفوله كمان. ان انا ابقى مشهوره. مشهوره، معاك فلوس كتير جدا، حريه تروح وتيجي في اي وقت انت عايزاه، او سفر. طب ليه ما يكونش فيه اوبشن منهم ان انت تبقى بتقوم كل يوم بتعمل حاجة انت بتحبها ومبسوط بيها؟ اصل الشهرة مثلا بحس ان ممكن تبقى دي حرية، هي نوع، يعني هي نوع من انواع الحرية، بس هي مش الحرية برضو. اصل انت ممكن تبقى حر بس في حزن كبير جواك لأي سبب بقى، مش لازم لسبب الشغل بس تحديدا يعني انت ياما بتشوف ناس عندها شهرة العالم ومش مبسوطة، عندها فلوس العالم ومش مبسوطة، بتسافر العالم ومش مبسوطة. ايه تاني كان الاوبشنز اللي انت مديها لي؟ اديت 4 صراحة. ما دي حرية برضو، كلها حرية. سفر ده حرية، سفر، حرية، فلوس، وايه تاني، وشهرة او ستارس. يعني معرفش يعني. لا انا بحس ان انا دايما بحمد ربنا على النقطة دي، عشان بشوف ناس كتيرة قوي بتقوم كل يوم مش طايقة انها نازلة رايحة الشغل، وبحمد ربنا ان ده مش انا. جميل جدا. ان انا حظي حلو الحمد لله ان انا قدرت اشتغل شغلانة بقوم كل يوم بروح وانا مش متضايقة خالص ومبسوطة. ايام ببقى مبسوطة وايام ببقى مش طايقة نفسي اكيد، بس ده عشان الحاجات اللي بتحصل في حياتي مش عشان الشغل. فاهم قصدي؟ بس دي بتفرق جامد. انا يعني برضو اجان حظي حلو ان انا بشتغل شغلانه بحبها، بتطور فيها، بكبر اسمي فيها. وانت مع الوقت زي اي شغلانه تانية اسمك هيتعرف، سواء بقى شهرة على المستوى اللي هو للناس جمهور او في مستوى البيزنس. لو انت مثلا مدير بنك ولا حاجه هتتعرف بقى ما بين كل البنوك والناس اللي شغاله في المجال ده ان فلان ده صح برنس البنوك. فاهم؟ صح. فدي حاجه بتيجي، انت هتشتهر لو انت شاطر، لو انت علمت مع الناس. فدي حاجه جت او ما جاتش، دي هترجع انا قدرت احقق ايه او اوصل للناس ولا لا. فلوس هو طبيعي حاجه كل ما بتكبر، يعني المفروض ان الواحد كل ما بيكبر وبيتقدم في شغله بيزود. مهم ان انت تبقى عايش تمام، مش فاهم يعني. دي حاجه. فلا انا بشوف ان الحريه حتى لو انت عايز تشوفها حريه، ان انا بنزل كل يوم بروح حاجه بعملها وانا مبسوطه يعني. جامد جدا، تحفه. علاقتك مع السوشيال ميديا؟ لا كويسه، بشتغل على نفسي شويه. انا بحب انستجرام قوي، بتسحل مع انستجرام سحله يعني. بص يعني اكتر حاجه بحبها يعني. بس عندي مشكله، مش يعني دايما اقعد اشوف الناس الفولورز بتزيد وكونتنت وبتاع، ببقى دايما يا جماعه انا عارفه هو بيتعمل ازاي بس مش قادره. عارف لما تبقى تعبان ما بعرفش اوريدي بتعملي كونتنت طول اليوم كل يوم، فببقى راجعه يعني. بجد انا النهارده حطيت الارم عشان انزل بوست، فاهم؟ عايزه انزل بس بوست عشان ما انساش، فاهم؟ بس مع اني ماسكه انستجرام طول الوقت، نفسي ابقى اشطر فيه شويه يعني. ما بعرفش اقعد اتصور كتير، بس انا نفسي الصراحه نفسي اشوف فيديوهات اكتر. نفسي اشوف يارا اكتر. اتقالت لي كتير قوي عشان انتي you're so interesting. انت عارف لسه النهارده وانا قاعده في الاستوديو قبل ما اجيلك في بريك كده عماله اقول انا عايزه اعمل ستوري فيديو، من كتر ما انا كل الستوريز بتاعتي يا اما بومرانج وببص اللي هو فاهم كده، يا اما ميمز، بحب الميمز جدا. الميمز جامده. يا اما اللي هو ايه اوتفيت تشيك، فاهم؟ ايوه او حاجات انبوكسنج مثلا والكلام ده. ايوه مش عارفه ازاي انا يعني. للناس اللي تعرفني او ما تعرفنيش، انا على الراديو احنا بنطلع تلفزيون كمان، فانا بتصور ويعني بتكلم وفي كاميرز، عشان كده حاطه فول ميك اب. ده مش النورمال بتاعي انا. لو ده اللي احنا عاملينه لها دلوقتي. يوسف الصراحه قبل ما قال لي بصي بسرعه
انا وعمرو هو وعمرو ظبطوا لي البلاش، حتى عملوا لي كونتور سريع. فانا على الكاميرا على طول وبتكلم بتلقائيه، يعني مش مثلا بقدم برنامج اللي هو بالزبط. مساء الخير اهلا بيكم الفقره الاولى. ايوه وعندك حاجات كتير قوي بتحصل. نفسي هو انا ليه ما بعملش ستوريز بتكلم فيها؟ بعملها بس مع اختي، انا واختي بس بنعمل كده مع بعض انا وهي. طب عايزين نطلع بفكره. ايه رايك مثلا هو بس معدني ولا ايه رايك مثلا لو كل يوم بتنزل ويبقى بوست مش ستوري، بوست ريل، تمام؟ يا نهار شغل. لا هسهله جدا. ايه يبقى اكيد في حاجات بتحصل في يومك ضايقتني. تمام. انت عايزني اطلع انكد على الناس؟ لا ما انت برضه بص بنتكلم لا نعمل كده شفت لا ومش لازم تبقى حاجه ضايقتك، بس حاجه مثلا that triggered you. ممكن تبقى حاجه كويسه او حاجه مش كويسه، بس حاجه في يومك ممكن تبقى حاجه كويسه. يعني I'd rather it being a positive حاجه. ما هي الحاجه اللي مش كويسه كانت هتقلب كوميدي، فاهمه؟ بس ممكن تبقى حاجه كويسه برضو. and it's just cause your take on things is light ولذيذ وانا برتاح وكل يوم لو قلتي حاجه انا ممكن استفيد منها، او ممكن تضحكني او تخلي يومي احسن، او ممكن استفيد منها. فايه الحاجه اللي كل يوم تاخديها من يومك تستخدميها؟ حيوانات. that's good. يبقى فيديو مع حيوانات مثلا. انا عندي مشكله رهيبه، ما اعرفش اشوف حيوان في اي حته ما اجريش وراه احضنه وابوسه. يعني كلاب الشارع، قطط الشارع، كلابي انا، يعني كل حاجه عندي مشكله يعني بجد والله. يعني انا ما كنتش بشتغل في الراديو كنت هيبقى عندي شلتر مثلا، او كنت هطلع، لا ما كنتش هطلع دكتوره بقى، ما كنتش هطلع دكتوره بيطريه، مش هقدر. انا كنت عمال افكر فكره ان انا نعمل نون بروفيت اورجانيزيشن عشان نبيع اكل كتاب، ما يبقاش او اكل كلاب وقطط يعني. نعملها عشان ما تبقاش تعمل فلوس، شركه ما تعملش فلوس، شركه بس هدفها ان هي تسهل للناس توصل اكل الكتاب والقطط. بالنسبه للكتاب اللي انت الكتاب انا مش عارف النهارده في حاجه، بس عشان ايه النهارده في حاجه، النهارده في حاجه عديت اول واحده فاهم، وبعد كده اكل كتاب ايه النهارده تقريبا لساني وجعني مش عارف، او انت ما فروناني مش عارف الكتاب اللي انت تاني اكشن عايز تعمل اورجانيزيشن. عايز اعمل نون بروفيت اورجانيزيشن، شركه نون بروفيت، ونفسي اي حد يعملها. ممكن تتعمل على شوبيفاي اصلا في السريع، وبس الناس تاوردر اكل الكلاب والقطط. بحس يعني انا مثلا انا مربي كلب تحت، كلب في الشارع مربي تحت ومعاه 2 اصحابه كمان، وواحده لسه مخلفه، ومسمينه مانجا. فاحنا كنا في العالم نديله اكل البيت وكده. بعد كده نفسنا نروح نشتري له اكل ايه كتير، بس عمرها ما بتحصل عشان انا ما عنديش كلب. فعمري بروح محل حيوانات عشان اشتري اكل كلاب. صح ولا لا؟ بس لو كان في ابلكيشن او حاجه تخليني اطلب، وانا عارف ان هي سعرها مش كتير برضو، عشان في حاجات على مثلا طلبات او انسى بس غاليه. بس انت عارف ان يعني انت عارف ان المحل في اكل كتاب بيتعمل يارا انتي بايظه خالص. في اكل كتاب بيتعمل، لا في والله اكل كلاب مصري دلوقتي دراي فود جامد. يعني انا في عربيتي معايا دايما جارز كده جامد قوي والله جارز كبيره بشتري اكل الكلاب والقطط دراي فود، بقول لهم اللي هو بالكيلو، وبيبقى سعره الكيلو ب50 جنيه او ب40 جنيه. اوكي. كل محل بيسعره يعني بسعر مختلف، ولو اكيد هتشتري كميه هيظبطوا لك الدنيا يعني. مهم يعني انا بمشي بالتو جارز في شنطه عربيتي، اي كلاب او قطط بشوفهم على طول بروح يعني لو اقدر اقف وانزل على طول بنزل واحط لهم اكل. جامد قوي. انا على طول بعمل كده يعني. هوريك لما نخلص انزل معايا، ممكن اديلك جار منهم خليهم في عربيتك. ربنا يخليكي يعني. انا اشتريت اللي هو الكيس اللي هو قد كده الكبير. بس اشتريت براند غالي يعني. هو ما كانش رخيص الصراحه. طب ما انت بعد كده بقى روح اساله دراي فود اللي بالكيلو، المصري اللي بالكيلو، او قول له ده في محل حيوانات. كل المحلات عندهم كلهم اصلا. فانت هم بيجي في كيس كيلو كده، فجيب كام كيس وخليهم موجودين. جامد. بس حلت لي مشكله كبيره جدا النهارده يعني. بس لسه هعمل النون بروفيت شركه دي الابلكيشن. بص اقول لك حاجه، لو عملتها انا معاك. جامد والله بجد. نفسي حد يعملها يا جماعه. لو حد اللي واخد شوبيفاي كورس يعملها ويب سايت ويسهلها للناس ويشوف
هي دي الفكره يا جماعه. لو عايزين تطلعوا بفكره بيزنس كويسه لازم يبقى ليها كده حاجه وراها تقيله كده تخلي الناس تحس بحاجه ان هي تشتري منكم. السوشيال ميديا بقى في حته الراديو انت حاساها لسه مهمه، وانت قلتي ان انتوا بتستخدموها عشان تكونكتوا مع الناس and so on. قد ايه اهميتها انت شايفه، وشايفه ان انت مديالها حقها ولا لا؟ حقها في حاجه النهارده في حالك النهارده قررت خلاص. ما خلاص كده انا هعمل فيك اللي اتعمل فيا طول حياتي يا يوسف. اتفضلي. انا جايه اطلع عينك النهارده. كمان انتوا طالعين لنا بودكاست وعاملين راديو وقرفنا. تعالوا بقى تعالوا بتوع البودكاست. لا هي السوشيال ميديا مهمة عامة خلاص لأي شغلانة، يعني بعيدا بقى راديو أو مش راديو. I think سوشيال ميديا بقت حاجة أساسية لأي حد يشتغل في أي مجال، وخصوصا لو أنت مجالك في الميديا. لا هي أهم وأهم، أو أنت public figure يعني، لأن الناس عندها interest في حياتك الشخصية. لو أنت حد يعني معروف إلى حد ما، سواء بقى أنت مذيع ممثل influencer أيا كان content creator الكلام ده كله، بيبقى الناس دايما عندها فضول تعرف انت حياتك الشخصية بقى بعيدا عن اللي هما بيشوفوها عاملة ازاي. فانا بحس ان احلى طريقة ان انت توصل ده هي السوشيال ميديا. بس للأسف السوشيال ميديا في الاخر كل اللي احنا بنبينه اللي هو 1% ولا 2% من يومنا اللي تمام. صح. يعني محدش هيشوفني وانا قاعدة بجد يعني فاهم شعري منكوش ومش طايقه نفسي وبنضف ولا فاهم. انتوا دايما شايفين اللي هو ايه ده لابسه وشعري وخارجه وفي المكان ده وباكل ده، بس ما حدش بيشوف الجانب الحقيقي يعني. ده اللي نفسي يعني نعمله اكتر، بس هي عايزه حد شجاع شويه. انت شجاع. انت شايف كده؟ والله خلاص. انا حاسس انا لسه انا لغايه دلوقتي على فكره عمال احاول افكر ايه الحاجه اللي انت ممكن تنزليها. طب فكر لي بجد. بس هي لازم ترجع انت بتحبي ايه. بص هقول لك حاجه، انا عملت حاجه من فتره وبطلتها وقت الكورونا. عملت حاجه اسمها I love this. اوكي سميتها كده I love this. I love this دي كانت عباره عن ايه؟ انا بيجيلي هدايا دايما وبرودكتس كتيره جدا، وانا كيارة بقى بعيدا عن الحاجات اللي بتجيلي، انا كيارة انا بحب اللايف ستايل قوي. انا جت فتره في 4 سنين عملت برنامج كان لايف ستايل اللي هو بيركز على الميك اب، الموضه، الترندز، الكلام ده كله. انا دي حاجه personally شخصيا انا اصلا يعني you're fashionable يعني بتلبسي دايما. I try as much as I can. انا ليا حاجه بسيطه من عندي بجد بحاول. لا انا بحب. بص انا دايما اصحابي بيتريقوا عليا عشان عشت في السعوديه كتير، فانا بحب في عندي حته كده اتربيت هناك، فانا في حته فيا خليجيه جدا فاهم، وبحبها ولسه جوايا ومهما يحصل هتفضل جوايا. انا بحب كل حاجه كده. ايوه يعني معاك. انا دايما بقول كده وانا نازله مع اصحابي كله يبقى لابس عادي كده وانا ايه دندشه في النص فاهم، دندش ماشيه في النص فاهم. يعني النهارده انا بلوند، انا بكره ممكن تلاقي شعري بينك عادي، ستادز هتلاقي انا لو وريتك كل حاجتي. عامه النيلز خطيره جدا. يعني بص دندش قاعد معاك يعني فاهم، برقرق بلمع في اي حته. انت لو شفت الاكسسوارز بتاعتي الايربودز الايكوس الحاجات دي كلها ستراس جامد هاند ميد الله يعني ستراس يعني يعني ساعات ناس تسالني يا ستراس الجندي فاهم. كل حاجه عندي بتلمع، بحب الحاجات دي. I'm very out there جامد. ف I like to try new things دايما. فعملت حاجه I love this دي كانت عباره عن basically انا بقعد اتكلم على كل البرودكتس او الحاجات اللي I come across او بحبها، واسعارها reasonable كمان، لان it's not right ان انا اطلع اقول لهم بصوا يا جماعه بجد انزلوا اشتروا الجاكيت الديور ده اوعى تفوتوه يعني ما ينفعش فاهم. فكنت بتكلم اللي هو ايلاينرز جامد. مره عملت واحده مثلا عن البرفيومز. دايما بتسال يعني اصلا بيجي لي اسئله راندم جدا يعني. انا اطلع اقول لك حاجه انا بحبها ومش بحبها في نفس الوقت، اطلع اعمل فيديو مثلا من الاوقات البسيطه القليله اللي بطلع اعمل فيديو واتكلم عن حاجه، وقولوا لي يا جماعه لو حد عايز يعرف حاجه انا اقدر اساعد وبتاع. فلاقي سؤال مثلا اول 15 سؤال ايه هي درجة الروج بتاعتك ايه؟ هو لون شعرك لو رحت للكوافير اقول له الدرجة دي اسمها ايه؟ فاهم؟ ايوه لو انا ما عنديش مشكلة بالعكس دي حاجة جميلة، بس طب اللي انا عمالة اقوله واهري فيه من الصبح يا جماعة ايه؟ بس فلقيت بقى ان لا الحتة دي انا عندي فيها انترست رهيب واقدر اساعد الناس فيها.
فبقيت اعمل كل اسبوع، كان كل 3 انا فاكره they were stories على فكره، ومسميها I love this، واطلع بصوا يا جماعه النهارده I love this، واقول لهم على فكره يعني على فكره والنبي خش عندي على انستجرام في والله الهايلايتس هتلاقي اسمها I love this، فاهم؟ واقعد اسف واهزر بس بتكلم بجد، اقول لهم my top 5 favorite مثلا. انا عارفه انت مش هيبقى عندك انترست فيها لان كانت الرجاله ملهاش قوي في الحته دي اكيد. I would still watch it على فكره. you'd watch it for الفقرات السف، يعني الناس اللي بتقعد تخليني يقول I love this اكتر من اي حاجه، فاهم؟ ف اقول مثلا my top 5 favorite eyeliners، واقول اسعارهم واقول البراندز واقول ليه بحبهم. اجي perfumes، طيب لو انتوا عايزين تشتروا perfumes، عايزين تجيبوا هديه perfume، انا دول التوب 10 favorite، ودول للصبح ودول اللي بالليل ودول السويت ودول الفلاوري ودول كذا حاجات I'm genuinely interested in. فاهم؟ اتسأل مرة انا كنت جات لي فترة كده شعري بينك، شعري ازرق، مش عارفة ايه، فاتسألت انت بتعملي ده فين وازاي، فرحت وريهم كل البرودكتس، ايه البراند، تتعمل ازاي، كل حاجة، فاهم؟ جامد. فلغاية النهاردة انا موقفة من 2020 من وقت ما كورونا ابتدت لغاية النهاردة. اخر مسج جاي لي النهاردة وانا على الهوا يعني على الانستجرام، ممكن ترجعي تعملي I love this، ونفسي فعلا ارجع اعملها بس ما اعرفش مالي. طب ايه اللي انت محتاجه عشان تبداي تعمليها تاني؟ وكمان تبقى انا عايزه تبقى بوستد عشان عايزه تطلع لي على الفيد عشان اتفرج عليها واعمل كومنت ولايك وهارتس. لا انا هجيب النيل بولش ده اعمل كومنت. لا والله مش عارفه اعملها ازاي، مش عارفه، ما اعرفش، عندي حاجات كتير قوي في دماغي عايزه اعملها. طب ممكن ببقى تعبان، عارف لما تبقى مخلص ممكن انت تصوريها ممكن تصوريها اه وتبعتيها لنا، اعمل لك اديت خفيف وبعدين بس، وهبعتها لك تاني لو عجبتك تعملها لها بوست وتنزل بوست عادي يعني ولا الحاجات دي مش المفروض تبقى طويله صح؟ دايما كنت فاكر ان اي حد يمسك كاميرا هيعرف يصور، بس التصوير والاديتنج طلع فن ومهاره بتكتسب. اهلا بيكم في بريمير، هو المكان اللي القصه بتتكون فيه، وهو البرنامج اللي بقعد عليه تقريبا معظم وقتي. في الجزء ده من الكورس هنخش بتعمق في طرق الاديت بتاعتي بالظبط. اشتري كاميرا ايه، ازاي تعمل فيديو POV، ازاي تعمل فيديو زي اصوات مصر، الساوند ديزاين، الافتر افكتس، ويلا بينا نبدا. الماتش كاتس، وهي انك تخلي المشهد الاول يكمل مع المشهد الثاني ويبان سلس. ايه المعدات اللي بستخدمها؟ اول حاجه الشنطه، تاني حاجه الكاميرا، العدسات اللي بستخدمها، الفريم ريت، بيكتشر بروفايل والوايت بالانس، الريزولوشن والاسبكت ريشيو، السنسورز، الفوكال لينث، ازاي تجيب كلاينتس، ازاي تتعامل مع الكلاينت. هي دي الاستراتيجيه اللي انا مشيت بيها اخر فتره، والسوشيال ميديا بتاعتي ضربت جامد. مش فارقه، مش قعدت اقرا ان الكونسنتريشن سبان بصي الناس ما بقتش قادره تركز. if it's interesting ناس هتفرج. ده انا عامله نيون ساين والله اسمها I love this، والله عملتها، والله دفعت فيها فلوس قد كده والله عملت I love this بينك كده والله محطوطه في البيت والله. is just cause انا هقول لك معرفش، لما بقابل حد بحس ان هو فعلا هيملى جاب على السوشيال ميديا، فاهمه؟ بتضايق ان هو مش موجود على السوشيال ميديا. ما انا المشكله خايفه ان انا ما املاش جاب. بص على فكره، انت عارف ازاي انت شايف انا ما اعرفش ازاي يارا، فاهم؟ يارا الجندي عشان كده لسه هقول لك النقطه دي. انت اول لما انت قعدت انت قلت ان انا عندي في كونفيدنس او صح. حلو تمام هو موجود، بس قدام ده في كميه انسكيورتيز. اكيد انت عندك انسكيورتيز طبعا، اكيد مش طول الوقت انت اقول لكم يا جماعه طبعا هقفلها، فاهم؟ كلنا كده. فانا في الحته دي لا، انا عندي insecurities او مش insecurities يعني، لا اللي هو هحس طب وليه افرض عملتها وطلعت شكل اهبل يعني، فاهم؟ ايوه الحاجات دي ببقى شايله همها. ايوه فدي بتخليني ساعات ما اخدش الستيب ان انا اعمل حاجات تانية. انا في حاجات كتيره قوي عايزه اعملها، بس ساعات ببقى اللي هو في بيجي لحظات كتيره قوي خليكي ماشيه جنب الحيط احسن، او خليكي ماشيه في اللي انت بتفهميه انت شاطره فيه، ما تبوظيش اللي انت عملتيه هنا. ايوه فاهم؟ صراحه يا يارا انا ما عملتش حاجه، عمري ما عملت حاجه للفتره اللي انت عملتيها دي. يعني انت بقالك 17 سنه. فاهمه قصدك، فاهمه؟ فما اقدرش، عقلي ما يقدرش يفهم، مش حافتي يعني مش حافتي، انا ما اعرفش. ففعلا دي حاجه جديده يعني، ما اعرفش. بص يعني ما اعرفش يعني، ممكن بعد فتره كبيره وتكون مثلا البودكاست بتاعتك بقت
دخلت في ارقام كبيره جدا وبقى ليها اسم كبير جدا ومش عارفه ايه، هتلاقي نفسك هتيجي لو فكرت تعمل حاجات تانية هتخاف تكمبرومايز اللي انت الاسم اللي انت بنيته صح. ده. عشان يعني انا اكتر سؤال بيجي لي انت ليه ما بتمثليش؟ احنا شايفين ان انت الكاركتر بتاعتك وطريقتك انت تنفعي تمثلي. فاروح قايله لهم على فكره انا مش ضد ان انا امثل، بالعكس انا بحس ان انا عايزه امثل، بس علشان حاسه ان لا I can do it، بس في نفس الوقت بس انا خايفه افكر اعمل حاجه زي كده علشان لو طلعت ممثله وحشه هبوظ الاسم كويس اللي انا عملته كمذيعه. تفتكري؟ مش عارف. تفتكر؟ لا عارف ليه؟ هياخد منها، هيجي يقول اول كومنت دي انت يا بنتي بتعملي ايه؟ بتمثلي؟ انت مش مذيعه راديو، انت ايه اللي جابك هنا؟ او انت مش مذيعه اصلا، انتوا ليه يعني؟ ايوه كم مره انت اتفرجت على حد بيمثل وانت عارف ان الشخص ده مش المفروض يبقى بيمثل؟ اللي هو ما تخليك في مجال شغلك. فريدي طلعتي جامده قوي. ما هو بدل انا قررت اعمله ايه، او يعني بفكر اعمله، يعني دي حاجه بقى من الحاجات اللي انا هقررها في الشهر ده عشان اخر السنه. ايوه عشان رمضان هعمل خلاص. كورسز if I want to do. جامد. لو انا عايزه اللي هي الورك شوبس حلو، هروح اتعلم الاول، او على الاقل هروح اعمل البيجنرز كورس صح، واشوف نفسي واخلي حد يقول لي انت يجي منك او ما يجيش. ما انا ممكن في الاخر بص في كميه ناس، انا حاسه انا بتكلم كتير قوي بقى بالعكس كمية هو ده ناس. انت المفروض تتكلمي الصراحه، مش المفروض اتكلم. انا برغي قوي صح؟ لا خالص، مع اني يعني نفسي اسكت. بص لا في ناس يا ريت تكملي عشان انا عايزه اريح شويه. لا انا مش عايز اتكلم. كميه ناس قابلتها عايزه تبقى مذيعه راديو، صح. تحط الناس دي قدام مايك مفيش ما جاش، مع ان هو في دماغه انا هبقى مذيع، ما حصلتش، انا عايزه ابقى مذيع راديو، ده حلمي، ده كل حاجه. يتحطوا قدام المايك they freeze، كلام ما يطلعش، يلاقوا مش عارفين يبقوا كاريزماتيك. ايوه انا شفتها قدام عيني كتير. فانا ممكن اقول لك انا حابه ان انا بمثل او اعمل، بس ممكن اول مش الكاميرا اللي هتخوفني الصراحه، عشان يعني انا متعوده على الكاميرا، بس هخاف ان انا مش هعرف، الاداء بتاعي مش حلو، مش هعرف امثل، مش هبقى بelievable. ايوه لان انا ما بمثلش اصلا في كمذيعه ولا اي حاجه. ايوه ما عنديش بيرسونا كمذيعه اللي هو صح. فاهم؟ صح. خايفه. انا ممكن اكون فاهم، انا بخاف اطلع على اي حاجه على التلفزيون على فكره، بقول لا لاي حاجه. ليه؟ عشان بالذات اي حاجه على الهوا كمان. هو الهوا مش هزار. التلفزيون برضو عشان ده كرو كاميرات ومش عارف ايه الكلام ده صح. ايوه بس واوريدي انت قاعد قدام كاميرات. ايوه مش بس دي اوضتي وبعدين انت عادي مع عموره بشوف الستوريز بتاعتك وبشوف اللي انت بتطلع عادي، على بس ده بس ده كل ده عادي، ده از ماي بتاعي، this is mine. فبراحتي. يعني لو بوظت اي حاجه هيبوظ معانا بس فاهمه؟ لا يعني الفوتج هيبوظ، ضاع، اتحرق، مش فارقه، نعيد. بس ان انا اروح بقى تلفزيون او راديو، ومثلا لو رحت الراديو عندك مثلا هخاف ان انا افرض انا ما بحبش اتكلم اصلا يعني، وسالتيني سؤال والناس ايه يا عم الشخص اللي انتوا جايبينه اللي ما بيتكلمش ده. فانا فهمت قصدك I have these insecurity. yes غصب عنك. يعني انا جالي حاجات تمثيل قبل كده صح، وكل مره قلت لا، مع اني كنت هموت نفسي اجرب، بس قلت لا يمكن هعمل في نفسي كده، مش عايزه حد يجي في يوم يقول ايه القرف اللي هي بتعمله ده. صح، فاهم؟ مش عايزه. خلي صورتي الايمج اللي انا اصل الكلام ده اللي انا فيه ده ما جاش من لا شيء، ده جاي من شغل، ده جاي من 17 سنه بشقى، فاهم؟ فاللي هو ده من شغل كتير، فلو هاخد ستاب جديده خصوصا في الحته زي دي لا لازم تبقى محسوبه يعني، مش هلاهلي. انا معاكي بس I think على السوشيال ميديا هتملي جاب كبير جدا، و I think في التمثيل ممكن تكسري الدنيا برضو. طب والله ممكن احطها، انا ممكن ابتدي بالسوشيال ميديا. السوشيال ميديا بجد بس مش يعني لازم الاقي حاجه اعملها. يعني اختي شاطره قوي، انت تعرفها ولا لا؟ طبعا، بس اللي بتغني بكلمك مش بترد. يس يسرا. لو دخلت على السوشيال ميديا يسرا بتعمل حاجات ما بتخطرش، هي بتكتب اسمها USRA. اوكي ما تعرفها يا عمرو؟ بتعمل حاجات انا بشوفها ساعات وبتبقى عندي في البيت مثلا وقاعدين ولاقيها بتصور حاجات وانا مش فاهمه هي بتصور ايه اللي انتي بتعمليه ده بعد كده. بتعرف يعني تغني على اي حاجه. لا وافكار اصلا غريبه يعني.
ما بفهمهاش، فاهم؟ اللي هو انت مخك جاب الحاجات دي ازاي؟ انا ما عنديش الحته دي. بس I think it's a skill. دي skill انت بتبنيها، انت فاهمه؟ بس I think انت لازم يبقى عندك level creativity معين علشان تعرف تعمل الحاجات دي. يعني I feel ان انا I'm not creative. I feel ان انت يعني لو جيت اديتني اي حاجه، ما عشان كده مش عايزه، ما عشان كده بالنسبه لك مش عايزه creative، عايزه حاجه في يومك، حاجه part of your day. انا برضو نفس الطريقه على فكره. يعني انا like we try to do as much as we can ان احنا we document what we do and we don't come up with content. فاهمه؟ يعني انا يعني قليل جدا هتلاقيني هنقعد النهارده ايه الافكار، هنتكلم عن motivation، يوسف اتكلم عن او how to draw. ما بحبش اعمل ده. بحب ان احنا نروح نتكلم في جامعات، نروح نتكلم في مدارس، نروح مش عارف ايه في البودكاست، اطلع كلام وانا بتكلم معاكي وبناخد ده وننزله. اوكي. بس لو جيت قلت لك come up with حاجه ايه، او حاجه مثلا حاجه throughout the day وفي حاجه حصلت و got me inspired ان انا اتكلم عن مثلا ازاي مثلا لما بتقع في حاجه بتفشل في البيزنس مثلا تقوم ترجع بس تاني ده عشان حصل حاجه فتريجر في الحته دي بالظبط، فاقوم مسجل فيديو. بس ان انت تقام اب بقى بحاجه وانت قاعد، يعني انت دلوقتي قاعد بقى فاهم؟ اقدر الكرياتيفيتي عندك عامله ازاي؟ انا ما قليل قوي، يعني ممكن تيجي معايا حاجات بس قليل قوي. اختي مش كده، هي كرياتيف فشخ هي الصراحه، هي كرياتيف جدا، فاهم؟ وتجيلها فكره غريبه وهي قاعده كده الاقيها ايه راحت ايه كاتباها وتعملها جامد. يعني انا اعرف ادوس مع حد يعني لو هي جت قالت لي انا هعمل كذا هتدوس معاها هتعرفي هعرف، بس اديني وجهني بس. أيوه. اديني الدايركشن. هقعد افكر فكر يا عم. بس والله جامد. فكر لي والله انا جاهزه، بس انا فعلا عندي المشكله دي. بلس I get lazy. انا I get very lazy لان انا ما طبعا you have like عندك شغل كتير. المشوار بتاع الهوا ده، وانا عارفه ان الناس كتيره بتقول اللي هو انت يعني لو حد بيتفرج دلوقتي علينا او بيسمعنا، يا عم انت بتروحي تقعدي تتكلمي في مايك وتروحي. ده اللي بيتقال طول الوقت. أيوة. بس هو يا جماعه انتوا مش متخيلين هي بتاخد قد ايه من الكاباسيتي بتاعت الدماغ، وانه انت لازم تحط كل حاجه تانية بوز في الساعتين بتوع الهوا دول. اصل خلي بالك كمان التخييشه، يعني احنا لو قلنا حاجه دلوقتي هتتشال اديت. انا ما عنديش ده، انا ما عنديش اديت. فانت لازم مخك يبقى حاضر بزياده، فاهم؟ يعني you have to be entertaining and you have to make sure you don't mess up. حاجتين، فاهم؟ وكمان دلوقتي يعني ان انت تبقى in the moment اصعب حاجه في العالم. ان انت تبقى مركزه ان انت تبقى بس موجوده، ده اصعب حاجه في العالم. تخيل انت مثلا، يعني في ايام انا رايحه الشغل ومثلا حد من عيلتي تعبان مثلا، او عملنا حادثه او حصل حاجه بريك اب، او انا يعني في ناس كتير ما تعرفش القصه دي، مش مشكله. احكي احكي عن مشاكل. يعني مثلا هقول لك حاجه، انا طالعه هوا وبعمل البرنامج و I'm getting a divorce 2 hours later. يعني فاهم قصدي ايه؟ وبقدم حلقه اللي هو ضحك وهزار ومش عارفه ايه، وانا عارفه الساعه 9 انا مسافه السكه بس هاكل حاجه واروح، فاهم؟ كل ده انت you have to disregard تماما. انا بابايا كان عيان، كان كورونا وكان في المستشفى، وانا بطلع هوا يعني اخدت اجازه يوم بس، هو مش هقدر اخد فاهم؟ ايوه. every day you're on air و every day you're entertaining and you're fun، لان انت ما ينفعش تطلع مشاكلك على الناس. صح. انت اصلا بتحاول، شغلتي ان انا اهون عليهم مشاكلهم واهون عليهم الطريق واهون عليهم شيله الهم بتاعت الشغل والعيال والبيت والفلوس فاهم؟ بتتضايقي ساعات ان الناس لو قابلتك او حاجه لازم تقابل يارا الانترتينر اللي دمها خفيف؟ لا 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 بالعكس، ده انا كل مره اتشاف واتعرف. بص، ميزه الشغلانه بتاعتي دي يعني حتى بالتلفزيون والسوشيال ميديا، هو لسه في الاخر الراديو مسموع اكتر من اي حاجه تانية. يعني اكتر فيورز او اكتر حاجه هي الليسنرشيب. بتتكلم في 40-30 مليون، يعني انت بتتكلم في رقم خزعبلي، رقم كبير جدا. ده افريج كمان. فالناس تعرفني اسمي، تعرفنيش شكل، فده بيديني شويه فلكسبيليتي ان انا بجد بعيش حياتي شويه. يعني انا اقدر انزل مبهدله، اقدر انزل يعني عامله كده على حظي بقى يا يوسف. كل مره حد يشوفني ويعرفني ابقى نازله
ام محمد نازله فاهم يعني اللي هو ما ينفعش اللي هو لا لبسي لا واحده اللي هو ايه طلعان عينيها طول اليوم في البيت والعيال ولا عندي عيال ولا عندي اي حاجه واحده طلعان عينيها بس فاهم بيبقى شكلي بجد لا لابسه لبس لايق على بعض. وكل مره عندي واحده صاحبتي هي دايما تقول لي يا بنتي احنا هننزل نروح عايزه اروح اشتري شراب من نايكي والله منزلاني عشان شراب من نايكي. فنزلت معاها حاضر مش لابسه مش مظبطه يا بنتي في ثانيه احنا ده هنا في ثانيه نروح ونيجي حاضر يلا عدي عليا ماشي. وكان في الشتاء فانت عارف بقى لبس الشتاء انت بتنزل يعني يعني البطانيه ما كارثه وشرابات تخينه بقى وعلى فاهم ولبس مش لايق وبتاع ونازله بجد شكلي كارثه. وده داي انا في 3 مختلفين عرفوني بعائلاتهم وطبعا عايزين يتصوروا معايا فاللي هو شكلي يا نهار اسود. صاحبتك دي لسه صاحبتك هي عارفه هي لو سمعت ده هي عارفه نفسها هي عارفه نفسها دايما هي بومه هي بنزل معاها ده لازم يحصل. نفسي يا جماعه حد يشوفني في حته وانا شكلي عدل هتصور يعني فاهم وانا سعيده وفخوره بنفسي بس لا بتبسط قوي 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 لما اقابل ناس وبيتبعت لي دايما انا شفتك النهارده في كذا. طب يا جماعه سلموا على فكره عادي مش بعض يعني انا سلموا ده انا فريندلي وبالعكس وبحب اهزر واعرف وكده بس. جامد جدا جامد جدا 30 ل 40 مليون ده مينيمم يعني. لا رقم انت بتتكلم في مصر كلها كمان انت مش في القاهره بس يعني احنا مكالمات من محافظات كتيره قوي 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 كريزي. it's interesting. الواحد مش بيبقى مخه بيبقى مش مستوعب يعني انا ساعات انا كمان دي مش مستوعبه الكبر بتاعها فاهم. الصراحه ما اعتقدش ان انت مستوعبه قد ايه فعلا فعلا وناس مش بتستوعب الافكت يعني انت اكيد بيجيلك مسجز الناس تكون مثلا شافت one of your episodes يقولوا لك انت قلت حاجه النهارده غيرت حاجه في المايند سيت بتاعتي غيرت رؤيتي الحاجه. انت بتبقى ساعات ممكن ما تكونش مستوعب وانت قاعد بتتكلم كده عادي ان انت ممكن فعلا اللي انت بتقوله ده يغير حياه حد بطريقه صح. يعني فاهم. يعني it's a big responsibility 100%. I don't take it lightly and I'm thankful ليها و I think ان انا I'm lucky بس يعني يا رب اقدر اكمل كده على كده يعني لان حب الناس دي مش حاجه سهله خالص ان انت الناس تحبك وانا الحمد لله دي مش arrogance مني ومش ان انا شايفه نفسي بس يعني انا بشوف ان الناس بتحبني فدي انا شايفه ان دي نعمه من ربنا ان الناس تحبني فالحمد لله ان انا قدرت اوصل لهم بالشكل ده وان انا ابسط ناس او اضحك ناس او اغير مود ناس فاهم. جامد جدا يا يارا والله بس والله يا يارا انا انبسطت جدا النهارده. خلصنا ولا ايه؟ ايه كروتني عمرو هبقى لنا قد ايه من ساعه بجد والله ساعه مش معنى يعني في ناس قعدت معاها اكتر من ساعه ده ما حصلش دي اطول حلقه احنا عملناها لا لا بجد يا يارا احنا انبسطنا جدا النهارده. يا رب اكون يعني سليتك شويه او الصراحه السرعه اللي انت بتردي بيها والسرعه وانت بتساليني اسئله وكل حاجه ومش يعني ما بشوفكيش بتفكري الحمد لله انت فاهمه at this level ان انت يعني انا لازم في حاجات وكمان لو في حاجه لازم افكر فيها ببص كده وببص على الارض وبتكلم عشان اركز انا هقول ايه you know فانا عايز كورسات منك ده اول حاجه. يبقى الكورس الجديد اللي هتعمله والله يلا بينا لا دي حاجه هتيجي. انت بقالك قد ايه بتعمل البودكاست كده؟ بقالنا ايه بنعمل سنه بس سنه وشويه كده. فاكر اول دي مثلا هتبقى 130 حلقه مثلا. لا والله فاكر الحلقه الاولى كنا اوحش بكتير طبعا والحلقه ال10 والحلقه ال50 احنا ما نزلناش اول 30 حلقه عامه يعني والله مش بهرج بجد والله في بتاع 20 حلقه في الاول ما نزلوش يعني اترموا في الزباله. انت دي حاجه كنت عايز تعملها دايما؟ لا جت كده هي مش جت كده هي بس احنا عندنا هدف يعني وهي دي يعني انا لو عندي اختيار لا انا مش عايز اكون معروف خالص اصلا. اوكي اصلا مش عايز ابقى بحبش انا بتكسف اصلا
مش بخرج، ما بحبش اتعرف على ناس. ايه ده بجد؟ اه انت من الناس اللي هي انتي سوشيال شويه. سوبر انتي سوشيال. مع ان انا لما بشوفك على بصوا يا جماعه انا ما اعرفش يوسف، يعني يوسف انا اول مره نتقابل بيرسونالي النهارده. بس احنا يعني انا من فتره كده انا I came across your profile. كان مع مين؟ كان حسن جبر تقريبا او حاجه كده، حد من اصحابي. ايوه. و I came across your profile فدخلت بصيت فقلت ايه ده لذيذ، لان انا ما بشوفش بودكاست في مصر. ايوه حلو. فالمهم رحت عامله لك فولو فلقيتك ايه يساعد تقريبا وعملنا لبعض أيوة فولو. بعد كده رحنا قايلين يلا حلقه، بس احنا بقالنا شهر ونص شهرين مشغوله جدا يا جماعه. اعمل ايه يا جماعه؟ اللي بيقول ان هو انتي سوشيال ده انا مفيش مره ادخل على الستوريز بتاعتك الاقيك مش عارفه فين وفين وانا قاعده على الكنبه مثلا 90% من يومي. لا انت لا ببقى في حتت بس عشان شغل مثلا لو لازم اروحها. بس مثلا لو قلت لي، لو كلمتيني وقلت لي يوسف انا بكره خارجه هنبقى صحاب مش عارف مش حاجه. بجد من نوع الناس اللي هو تقول لي طبعا يلا بينا جاي طبعا هقول لك كده بعد كده بس لو مفيش هدف معين هروح عشان فاهمه مش حاجه. اوكي لا you have to change it. على فكره انا كنت زيك، انا مغيره الحوار ده بقالي recently. عشان انت كنت الصبح كمان ما كانش في وقت اصلا. بس حتى بعيدا عن ده انا لو هتديني اختيار اقعدي وابقي كسلانه وقاعده ولا تنزلي وتعملي اقول لك هقعد. انا عندي ما فيش حاجه بحبها في حياتي اكتر من قعده التلفزيون. بس انا عشان كمان ما بحبش ابوظ الروتين بتاعي اللي هو عباره عن ايه؟ اللي هو بصحى الصبح بصحى الساعه 7 بروح 7 الصبح اروح الجيم، بعد كده اشتغل بس اعمل اصور حاجه اروح انام بدري. احب ابقى في السرير 11. بجد والله ده انا كده مسهراك النهارده الساعه 10. هو ده فعلا على فكره. انا 10 ونص ده احنا بنصور 5 بس النهارده عشان خاطرك احنا اتاخرنا والله غصب عني والله. انا فاكره انت كنت عايز يعني during the day الصبح. انا بالنسبه لي no way. انا no way انا ببتدي ابقى بني ادمه من الساعه 4. فانا دلوقتي 10 ونص دلوقتي دي اللي هي 10 ونص دي اللي هي 5 ونص بتاعتك 4 ونص بتاعتك. انت لسه بتبداي لسه هتكلمي اصحابك لسه ما اتغديتش فاهم. انا لسه اكلت سلايس بيتزا وانا جاي لك عشان جايه لك. انا بتغدى عاده الساعه 8 فاهم. جامد جدا. لا مش هنعرف بعض قوي ورا. صح. الحلقه الجايه ان شاء الله ممكن لما اصحى بقى اكلمك. لا خلاص اتفقنا. وعايزاك بس تفكر في موضوع اعمل ايه على انستجرام والله. على السوشيال ميديا. فكر لي في حاجه وانا هعمل معاك ديل هعملها. اديني انسبو مش لازم دلوقتي ببعتها لي. and we have to try different things. تعملي حاجات وما ننزلهاش، تبعتي اعمل عليها شويه edits ماشي، التيم يعمل عليها شويه edit، وهي في الاخر لازم تبقى شخصيتك كده والحاجه اللي انت بتحبيها. وانت اصلا كده مش تطلعي من غير حاجه كده مش بس لازم بس تبقى حاجه انت بتحبي تتكلمي. انت سالتيني انت بتحب انا بعمل ده عشان دي الحاجه الوحيده اللي انا بحب اتكلم فيها. اوكي يعني انا بحب اعرف يارا تركيبه يارا دي بتيجي ازاي او ازاي بتطلع فاهمه. يعني ده اللي انا بحب اتكلم عنه. فعشان كده ما يعني دلوقتي بفكر عايزين نعمل فكره جديده مش عارف اعمل ايه. هو ده اللي انا بحبه. اعمل ايه طيب؟ ما خليها واعمل حاجه تانية يا اما تعمل سيجمنتس. هنشوف في كذا. بس بالنسبه لك لازم بس حاجه في يومك. I love this صراحه. I love this. بس تبقى اخش بص عليها يعني ما تقوليش ان انت هتبص عليها وما تبصش. لا هخش ابص عليها بجد. يعني خش كده جيفت هو هتضحك على طريقتي يعني. بس لا I think I love it. وانت شايف ان انت ممكن تعملي حاجه long form كمان ولا بس عايزه حاجات short؟ هو I think what works now better is the shorter stuff. انا بحس كده يعني. على حسب البلاتفورم. هفتي في ايه؟ على حسب البلاتفورم. على حسب البلاتفورم اللي انت عايزه. عارف نفسي اتعلم ايه؟ هي ناس مش هتنبسط بيها. عارف التارو الكاردز اللي هي the tarot cards. نفسي اتعلمها بتاعت اللي هو ايوه بص يا يوسف انت هتقابل واحده ايوه هتتجوزوا وتتطلقوا فاهم. تمام. انا ممكن ادفعك فلوس تقولي لي اللي انا عايزه اسمعه بالظبط مثلا. ممكن تعمل كده. انا تمام وخلاص.
متعلمها قوي، ما اعرفش ليه. الموضوع ده عامل شغل جامد على التيك توك. عاجبني قوي. بس انا بعيد عنه الصراحه. بخاف منه. لا ما ده هو فتي كله. او كده هو فتي. انا بشوف البتاع عليها بنت بتجري فيقول لك مش عارف مين بيجري وراك يعني فاهم. بس انا عايز اعملها كده بقى، وتعالوا يا جماعه بقى. بس يبقى ضحك شويه. هو هيبقى ضحك اكيد. بس اتعلمها. والله تبقى جامده. بس يعني بعمل لكم واحده بتاعتي بقى اللي هو قرايات يارا تاروت جندي. ما اعرفش افكر لك في حاجه. نعمل كاستم ميد كاردز بس بقى. والله تبقى جامده. بيبقى فاني شو. يلا اهو ادي حاجه تانية نحطها في بعد كده الجست يرجع بعديها ب5 سرير فاهم. 5 سرير فعلا. الحاجات دي فعلا تحصل. انت لازم تروح تنام على فكره خلاص. انا حاسه ان انت سهرتك قوي النهارده. لا الصراحه it's a fun episode. طب الحمد لله. I did well. بتقولوا كده لكل الناس صح؟ انا عمري ما حكيت كداب. كداب. لا ما قلتش كده. ما قلتش صراحه. عمرو اللي هو لو جست مش هيبقى قاعد بقى في كورنر هناك، مش هيبص على الكاميرات اصلا. بجد. طب وعلى الكاميرا طيب اللغد ما فيش عشان انا كنت ساندة فانا لا ده يا جماعه بجد اول سؤال سالته في لغد. لا طب الحمد لله والله اتبسطت جدا. وانا كمان والله. و this was fun. بس انا شفت كذا حلقه فبحس ان ساعات بتتكلموا سيريس قوي، فقلت انا هطلع تافهه قوي النهارده. انا عارف مهما عملت انا ما بعرفش اتكلم جد، حتى لو خدتني في حته جد هتلاقيني لا بالعكس قلت حاجات في النص. قلت حاجات خلتني I realize كام حاجه يعني. it was very powerful يعني بالنسبه لي. طب والله الحمد لله. ان شاء الله بالنسبه للناس I hope so. تكون لذيذه. وكمان حاسس ان انا اتعرفت على يارا اكتر. شفت يارا اكتر انا كده يعني مش حاطه حيطان يعني، مش حاطه مش بمثل يعني الصراحه. مش هضحك عليك خالص. فدي حاجه صراحه ريحتني يعني. طب الحمد لله خلتني احب يارا اكتر يعني. خلاص يبقى بارت 2 بقى. يس 2023 يا جماعه نعمل بارت 2. ارجع لكم بكليبي. والنهارده عرفت ان انا فاشل في الاذاعه. دي حاجه تانية يعني، حاجه صغيره برضو خدتها النهارده من يارا ان انا فاشل في الاذاعه. اقول لك حاجه، مره هاجي اعمل انا معاك حلقه هتبقى جامده والله. ايه رايك؟ مره يعني تبقى جامده. هنيجي انا I'm gonna be the host. هتبقى جامده جدا. I'll host it. حلو ممكن نجربها. بس هتبقى انت كمان هتتكلمي كده ما انا اكيد مش هقعد ساكته. بس انا متاكد ان انت هتعملي حلقه جامده اجمد بكتير من الحلقه اللي انا عاملها صراحه يعني. لا بس honestly you're doing great بجد والله حبيبي يارا. شكرا فعلا. ما بيقرفكيش حوارات البودكاست دي؟ بالعكس بجد. انت عارف ان انا من زمان جدا جدا انا نفسي اعمل بودكاست، بس بودكاست في مصر ريسنتلي بقت معروفه. هي بره موجوده من زمان. هي لسه مش حاسسها معروفه قوي. بس لا بس ابتدت الناس تبقى واعيه للبودكاست والكلام ده. لا الاول هو نو ما كانش حد عارف يعني ايه بودكاست، وعنها بره دي حاجه اساسيه يعني. فكانت دايما حاجه. بس اجان انا زي ما قلت لك انا عندي مشكله في الحياه ان انا بكسل. هي الصراحه شغل كتير يعني. لو حد عنده اي حل يا جماعه للموضوع ده يساعدني ازاي ابطل اكسل. I think is your ان هي الفيجن بتاعتك like your goal to do it. وكمان ان انتي like you're in a very good place فاهمة؟ Yeah بس that doesn't mean we stop. It doesn't mean أول ما هتريح ما تعرفي بقى what drives you. Yeah. Have a goal. Figure it out. ممكن نقعد نتكلم بقى ده، ممكن أعمل لك حلقة بقى في الحتة دي ونكتشف بقى like why and what you want to do. It's really it goes back to what is your why. Okay. And from there بقى you go and you see how to drive yourself. هتلاقي حاجة that drives you يعني. وهنا يا جماعة جه ميعاد ان احنا نختم حلقة النهاردة. يا رب تكون عجبتكم. كنت يارا الجندي مع يوسف صبري في مايند سيت، وان شاء الله نتقابل قريب. مش محتاجة اقفلها والله. كات يا عمرو كات كده خلاص شكرا.